السلام عليكم. اليوم ان شاء الله باش نوريكم كيفاش تعملوا كاستم ليست فيو، وباش نستعملوا كلاس بيز ادابتر، وباش نستعملوا ديزاين باترن فيو هولدر. هذا الليست فيو نتاعنا فيها دو تكست فيو. كي تنجم تزيد اي حاجه، تنجم تزيد دي بوطون دي زيماج اللي تحب، تعمل كيما تحب انت. ليست فيو كيفاش تقدر تعمل. اوكي، هنا دوكيومونطاسيون تري امبورطونت انك تقراها. هنا قالك make a list view scroll and smooth، استعمل background thread واستعمل view holder design pattern. اوكي، نحن اليوم نستعملوا بيز ادابتر، لان فما اكسبليكاسيون تحكونا ياسر على الفيو هولدر بات ديزاين باترن، لان تاخذ فكره على layout تمبليتر اللي باش نستعملوه اليوم في خدمتنا. اوكي، هذا البروجي نتاعنا فارغ. اول حاجه في الاكتيفيتي مين دوت اكس ام ال باش نزيد ليست فيو. اوكي، جوست هذا نعمل بليسي من هنا، نحطها في اللاي اوت نتاعنا. اللاي اوت نتاعنا هنا هي ريلاتيف لاي اوت، حطينا فيها ليست فيو. جوست باش نزيد اي دي هنا، نحطها ماي ليست. اوكي، بعد نجي نعمل كاستم لاي اوت اخرى في الريسورس، نعمل بوتون دروات نيو اكس ام ال لاي اوت اكس ام ال فايل. يعني باش نعمل نحط مثلا اسمه كاستم ليست. اوكي، فينيش. في الكاستم لاي اوت نتاعي باش نحط دو فيو. اول حاجه تكست فيو مثلا نو، تكست فيو للبرينوم. نجي في الاكس ام ال نتاعي هنا مادام لينير لاي اوت لازمك تعطيه اورينتاسيون اوتو فيرتيكال. ولهنا في التكست فيو لهنا باش نحط مثلا اول تكست فيو نعطيه اي دي نو، ثاني باش نعطيه برينوم لي اي دي. هنا جوست نحي الويت، هنا باش نحي الويت، هنا باش نبدل الويز ماتش بارنت، هنا ماتش بارنت. هذه الكاستم لاي اوت نتاعنا باش نعملو ليست فيو. جوست هنا باش التكست سايز باش نزيدو 24 اس بي كاو باش تكون كيما ليست لهنا في الاكزومبل. بعد ما عملنا الكاستم لاي اوت نتاعنا باش نجي بوطون 3 على البروجي نتاعنا، باش نجي لهنا باش نزيد جافا كلاس. جافا كلاس باش نسميه ماي، نعملو اول حاجه الموديل نتاعنا نسميه مثلا بيرسون. اوكي، كلاس بيرسون نعطيه دو بروبريتي. البروبريتي الاولى مثلا نعطيوه نو و برينوم. شو درو كيما هكا نو مثلا برينوم ولا ادريس، مثلا نحطو ادريس. اوكي، باهي نعملو constructeur generate constructeur هنا avec deux propriétés، ونعملو generator getter. اوكي، les deux paramètres هاو. هذا البيرسون كلاس نتاعنا. بعد باش نعمل كلاس اخر باش نسميه my custom list، باش نعمل extends للبيز ادابتر كلاس. بيز ادابتر كلاس هذه الاولى. اوكي، نعمل اوكي، نجي لهنا شغل implement كيلكو ميثود شوفهم get count get item id و get view. نعمل اوكي، نimplémenter لي ميثود. لي ميثود تري سامبل. الميثود الاولى باش تقولك السايز نتاع الليست نتاعك، والثاني باش تريكوبيري لي دوني نتاعك من الليست باش ترجعهم سو فورم اوبجي، والاخرى ايدي كل ايتيم، ومن بعد تريكوبيري الفيو نتاعك اللي هي عملناها لهنا كاستم. اوكي، نبداو شوي. اول حاجه باش نعمل كونستركتور للكلاس نتاعي، نعمل جينيريت مثلا جينيريت كونستراكتور. اوكي، كونستركتور قبل كونستركتور باش نعمل دو فاريابل. اول حاجه واحد كونتكست
نسميه context. ثاني حاجة list person list des personnes اوكي person نسميها person list مثلا اوكي. من بعد نعدي في البارامتر بتاعي context نعدي في الكونستركتور context باش نعدي list des personnes person اوكي. من بعد شو récupérer منهم list dot context égale context. من بعد this dot person list égale person list. ما حاطينش person list اوكي. هنا باش نرجع السايز نتاع الليست نتاعي قلنا دونك person list dot size. هنا قلنا باش ريكوبيري لي زايتم تاعي دونك person list dot get والاي هنا الاي دي جوست باش نرجع لي في البارامتر اي. نمشيو للميثود الاهم اللي هي view اللي باش ترجع view. توا قلنا نحنا قبل كيفاش نعمل كونفيرسيون باكس ام ال اللي هذه الكاستم اللي عملناها اللي اوت هذه جوست اكس ام ال كيفاش نرجعها اوبجي جافا. قلنا باش نعملو كونفيرسيون من اكس ام ال للجافا دونك باش نستعملو layout inflator. نجي نعمل هنا variable layout inflator نينسيريزي هنا في الكونستركتور layout inflator إيجالا قلنا abstract class دونك منجمش نعمل انستانس منو دونك شنو باش نعمل layout inflator dot from باش نعديلو context اللي عديتو في الكونستركتور كاو. layout inflator عندنا حاضر توا جوست باش كونفيرتي الاكس ام ال ونرجعو view. دونك view هذه في البارامتر نتاعنا هي نول دونك باش نعاود نستعملها view ايجال inflator انا سميناها layout inflator دوت inflate. لاني باش نطلب مني 3 بارامتر. اول بارامتر هو الريسورس r دوت layout دوت سميناها custom list. الريسورس نتاعنا هذا الار ونحنا في شيء يسميه اسمها custom list. ثاني واحد هو الفيو جروب دونك نستعملو في البارامتر. اخر حاجه الروت استعملنا حتى الروت دونك نحطو فورس. به رجعنا الفيو نتاعنا تو شنو اللي قعد جوست لي دوني باش نحطهم تو في دي تكست فيو. من بعد اللي مع الكاستم لايوت نتاعنا باش نحطو في الليست فيو. نجي ريكوبيري لي فيو نتاعي. اول حاجه تكست فيو اللي هي النوم ايجال view dot find view by id find view by id dot سميناها no هي هنا في الكاستم ليست. تكست الاولانيه تكست فيو نتاعنا no والثانيه برينو والثانيه كيف تكست فيو برينو ايجال view dot find view باي اي لاني قلنا برينو. ريكوبيرينا لي فيو نتاعنا جوست توا نحطولهم لي دوني. نجي نعمل نو دوت سيت تكست لاني نحط لي دوني باش ريكوبيري بالطبيعه من ليست بيرسون اللي عملتها ليست بيرسون اللي هي فيها لي دوني جيت. هنا اي هي البوزيسيون بوزيشن ولهنا اي ولهنا باش ريكوبيري نو جيت. اش حاطينهم نحنا في البيرسون كلاس نتاعنا جيت نو نورمالمون جيت نو باش سميناه زوج فين نحطو بواش اوكي ريفاكتور اوكي سي بون. يعني غلط عملناه بون دونك لهنا جيت استنى جيت جيت نو دونك ليش ما رجعهاش نورمالمون يرجعها جيت نو. عملنا فوت بيرسون ليست نشوف كيفاش نعمل الامبورت نتاعها. يعني اول ليش دخل
يعني باش نعاود person list وين person list منين جابها شوفو منين جابها اوكي person list هنا اوكي person get سي بون توا عاود ريكوبيريها عملنا بورت نتاعها خاطر كي نريكوبيري فيها من بلاصة أخرى عملنا غلطة نحنا باش تكون هنا اوكي دونك البرينو نتاعنا دوت سي تكس والبيرسون ليست هنا جيت وهنا البوزيشن نتاعنا وهنا ريكوبيري البرينو جيت الادريس نتاعنا هكا دونك ليست فيو الفيو نتاعنا حاضرة جوست باش نرجعها الفيو نتاعنا اللي هي هذه قلنا عليها هي كاستم توا جوست باش نتشاهى مع ليست فيو اللي نحنا عاملينها في الاكتيفيتي يعني من دوت اكس ام ال باش نتشاهى كيفاه اول حاجه ريكوبيري الفيو نتاعي ليست فيو اوكي ليست فيو ونجي لهنا كالعاده ليست فيو دايره فايند فيو باي اي تي ولا اي تي سميناها ماي ليست ومن بعد اول حاجه باش نعمل ليست دي بيرسون اول حاجه اوبجي دي بيرسون نسميه بي نيو بيرسون نحط شنو اسمه مثلا جيمس نحط مثلا الادريس نتاعو انجلند نعملو اوبجي اخر مثلا دوز اوبجي اخرين واحده فرانس ولا هنا مثلا نيجيا هنا مثلا نحط شنو اي اسم باتريك ولا هنا نحط مثلا احمد اي حاجه هنا جوست بي 1 بي 2 ونزيد نعمل ليست دي بيرسون دو تيب بيرسون نسميها بيرسون ليست هنا يقال نيو اري ليست هنا اوكي ونزيدو توا جوست في الليست ادد بي يعني جوست باش نزيد لي بيرسون اللي عملتهم توا الليست فيو باش نحط لها الادابتر اللي عملته هذا الادابتر نتاعنا جوست باش نعمل انستانس منه دوت سيت ادابتر ونجي لهنا نعمل فيو هذا الكاست نتاعنا باش يطلب منا دو بارامتر الكونتكست اللي نحنا فيه هو مين اكتيفيتي دوت ديس ونهنا لاري ليست اللي عملناها ليست دي بيرسون اللي عملناها هكا هذه خدمتنا كملت جوست نكزيكوتي تاع اوكي طلعت الليست نتاعنا امورها 5 اوكي جا عندنا 1000 دوني في وسط الليست تلقى مزينة ياسر انك باش تعمل سكرول نتاعها باش تطلع تهبط كل شيء باش تلقى لي دوني معناتها يافيشو سلولي زان شوي دونك جوجل قالت انه كي باش تعمل ادابتر انت هذا كاستم ادابتر تستعمل فيو هولدر ديزاين باترن اوكي باهي الكونسيبت نتاعو انك باش تعاود تستعمل في كود موجود اوكي نجينا هنا نعمل مثلا برايفت كلاس فيو هولدر نسميه كيما هما حاطينه اوكي نجي نعمل هنا جينيريت كونستراكتور مثلا ميني جينيريت اي كونستراكتور يعمل لي كونستراكتور ريكوبيري لي فيو نتاعي تكست فيو نون والبرينوم هنا نعدي فيو باش نجم ريكوبيري لي فيو نتاعي في الكونستركتور فيو وجوست هنا نو إيجالة فيو هذيكا دوت فايند فيو باي اي دي هذه نفس الخدمة باش نعاودها هذه نفسها هي جوست نحي هذه نحي نفس الخدمة باهي هذيك باش تنحى شوالي زيت باهي عندنا نحنا هذا لي لين في كل مرة باش يقعدوا يتعاودوا هذوما
دونك باش فيتي انا باش نقعد نعاود في نفس الخدمه في كل مره نقعد نعاود فيها نفس الخدمه باش تولينا رزينه لهنا. علاش انت في كل مره تعمل فيو، في كل مره هذه الفيو قاعد يرجع في الفيو هذه، في كل مره باش يرجع الفيو هذيك، دونك باش ترزان في السكرول نتاعها. دونك باش نقول له انا لهنا كان الفيو جديد اول مره باش تعملها، اوكي، وقتها كونفيرتي. اوكي، هذه اول ايتاب. كاني اول مره باش نعمل فيو يوم هذا لو دي تكست فيو، وقتها استعمل لي اوت انفليتر. دونك بعد باش نجي نعمل اوبجي من الفيو هولدر نتاعي، فيو هولدر، نعمل فيو هولدر ندير مين هنا جوست انيسياليزاسيون، هنا نعمل انستانس نتاعو فيو هولدر يقال مين فيو هولدر، ونعطيه الفيو اللي عملتها الجديدة اللي يكون كونفرتيتها الاكس ام ال بالجافا. ومن بعد الفيو باش نحط لوبجي فيو هولدر في اوبجي قلنا فيو سيتاك، نحط هنا الفيو هولدر نتاعي باش من بعد نعاودو ريكوبيري. اوكي، فيو هولدر باش منقعدش في كل مرة نعاود انيسياليزي ونعاود نفس الخدمة تاع النيو هولدر، نجي جوست ريكوبيري لهنا من هنا باش نيفيتي معاودة. دونك الفيو هولدر من هنا جوست الفيو نتاعك جيتا ريكوبيري من هنا كاو. هذا هو الديزاين باترن. لهنا بالطبيعة باش توليني فيو دوت والفيو دوت كاو. هذه هي الخدمة كل نتاعنا. هذا هو الديزاين باترن فيو هولدر. باش منقعدش نعاود ديكود، دونك هما بينهم نعاود نستعملهم مرة أخرى. اوكي، هاكا الليست نتاعنا أمورا 5 باش نحاول أنا جوست نزيدو ديزاين نشوفو كيفاش سكرولينغ نتاعنا تكون أسرع. احنا ما جربناش من غير الديزاين باترن، لكن نجربوها تلاحظوا انها باش تكون اكثر رابيد، سورتو في الافيشاج. تنجم تستعمل حتى اكثر من ديفايسز وزيد توضح لك اكثر الحكايه رابيد لهنا في المانيبيولاسيون تاعها ليست فيو. هذا هو ديزاين باترن. قلنا باش منقدروش نعاودو في لي كود نتاعنا، دونك نستعمل مره واحده. سورتو ان الانفليت لي اوت انفليتر لي كونفيرسيون كل شيء ديما اكسبانسيف معناتها ça coûte beaucoup معناتها. دونك نسي الفيو نتاعي اول مره باش نعمل كرياسيون نتاعها، دونك نستعملها مره كاو لي اوت انفليتر، سينو نعاود نستعمل فيو هولدر مره اخرى. اوكي، هذه خدمتنا كاو. ميرسي et bonne journée.